السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اللي وصفتنا اليوم شاورما بالدجاج، بصدر ديال الدجاج كما كتشوفوا. فوالا هذه هي الشاورما ديالنا. هذا هو الطبق ديال اليوم ان شاء الله. ندوزو للمقادير. كما كتشوفوا البنات، عندنا هنايا نص كيلو ديال الصدر ديال الدجاج مقطع شرائح رقاق، كيكونوا مقطعين بحال هكذا. عندنا جوج فصوص ديال الثومه محكوكين. عندنا البهارات ديال الدجاج، معلقه ديال البهارات ديال الدجاج، معلقه ديال البهارات ديال الشاورما، معلقه ديال الخل، معلقه ديال الحامض، شويه الملحه وشويه تاع البزار. عندنا هنا الكورنيشو محكوك، تقريبا 3 الكورنيشوات محكوكين. عندنا جوج حكاك ديال دانون مسوسين، جوج ديال المطيشات مقطعين، بصله مقطعه شرائح رقيقه كما كتشوفوا، شرائح رقيقه، وخصه حتى هي مقطعينها رقيقه. وغنرافقوها بالفريت، بطاطا فريت، بطاطا مقليه. كنشدوها كنقيوها كنغسلوها وكنعصروا فيها الحامض، كنخليوها شويه كترطب، عاد كنطلعوا فيها الغليه باش كتجينا مقرمشه وزوينه. من بعد عاد كنقليوها. ندوزو على بركه الله نديرو الشاورما ديالنا، باش خصها ترقد واحد تقريبا الماكسيموم اللي كنزربان واحد الساعه ديال المكانه في الثلاجه. ندوزو على بركه الله. كما كتشوفوا البنات، ها هي الشاورما ديالنا. الصدر تاع الدجاج مقطع نص كيلو، 500 غرام، 500 غرام ديال الصدر ديال الدجاج مقطع. كنديروا بهارات ديال الدجاج معلقه صغيره، بهارات ديال الشاورما، العطريه ديال الشاورما، معلقه ديال الخل، معلقه ديال الحامض. كنديروا جوج معالق كبار عامرين مزيان ديال دانون مسوس. كنديروا معلقه صغيره ما عامراش ديال ثوم بودره، وغنضيفوا زيت الزيتون. وكما قلت لكم كنديروا جوج معالق ديال زيت الزيتون كما كتشوفوا. كنديروا ملحه، كنديروا البزار، وكنخلطوا المقادير ديالنا مزيان. الحشوه ديال هاد الحشوه ديوش عليا، هاد القوام ديال الشاورما نرقدوهم مزيان ونرجع معكم. كي كتشوفوا البنات، ها حنايا خلطنا الشاورما ديالنا، درنا ليها العطريه، خلطناها مزيان. كي كتشوفوا ها الشكل ديالها كيفاش كيجي زوين خفيف. دابا كنديروها نغطيوها بالبلاستيك الغذائي وكنديروها في الثلاجه مده ديال ساعه حتى لساعتين. كاين اللي كيديرها ليله كامله، مثلا كتبغي ديريها بحال اليوم كديريها في الليل، ديري لها هذا القوام هذا ديالها وكتخليها حتى لغد ليه وكتستعمليها. انا دابا بغيت نديرها اليوم ان شاء الله للفطور. غنديرها ساعه كافياها، نغطيها بالبلاستيك الغذائي وندخلها للثلاجه. وندوز معكم المرحله الثانيه ديال الصوص اللي كترافقها، اللي هي غنوجدوها كالتالي. كندوزو دابا للصلصه ديالنا اللي كنحضروها بجوج ديال الياغورت طبيعيين مسوسين، شويه عصيره الحامض، شويه الملحه، شويه الخل والثوم بودره. هادشي اللي كنديروه في الصلصه ديالنا اللي كنرافقوا بها الشاورما ديالنا. كتجي بنينه هاد الصوص. كنديروا عصيره الحامض، ماشي بزاف، عصيره، شويه ديال الخل. نسينا حاجه مهمه اللي هي الكورنيشو، دوك 3 الكورنيشوات اللي طحنا. وكنديروا الثوم بودره حتى هي، وكنديروا الكورنيشو ديالنا كما كتشوفوا. هما 3 الكورنيشوات محكوكين في حكاكه رقيقه. وكنخلطوا هاد الصلصه ديالنا، راه كتجي بنينه هاد الصلصه هادي.
كتجي من داك الشرفه، كتجي لذيذه بزاف. كنصايبوها نديروها في الساندويتش لداخل في الشاورما، وكنرافقوا معها الشاورما. كنقدروا ناكلوا بها الفريت، نقدروا بحال هكا. الا جانا الساندويتش ناشف، كاين اللي ما كيبغيش ناشف بزاف نزيدوا مازال. المهم كما كتشوفوا ها هي الصوص كي كتجي زوينه، كي ريحتها الله، ريحتها زوينه تبارك الله. هادشي اللي كاين البنات. هذه هي الصوص ديالنا، حنا وجدناها. غادي نحيدوا الصوص ديالنا، ندوزوا الفريت ديالنا. الفريت اللي هي غادي ها هي كما كتشوفوا غسلتها، رقتها في الماء الحامض. دابا غندوز غنطلع فيها الغليه في الكوكوط، في الطنجره، في اي حاجه طلعوا فيها الغليه. غير يغلى الماء طفيو عليها وديروها تسقطر، ونخليوها حتى تنشف مزيان من الماء. وديك الساعه كندوزو نبداو نقليو فيها. ما كنقليو الفريت حتى كنكونوا قربنا نحطوا الساندويتش باش كيبقى سخون ومقرمل زوين. وهاد الطريقه هذه كتخليه مقرمش وغزال وبواحد الطريقه زوينه. تابعوا معايا البنات. درنا المقله ديالنا تسخن باش نديروا الشاورما ديالنا طيب. من بعد ما خليناها في الثلاجه ارتاحت مده ديال ساعه تقريبا. فوالا نتوما شوفوا كيف كتكون. نخليوها طيب مده ساعه، خليناها في الثلاجه مده ساعه. دابا غنديروها طيب ونخليوها طيب على راحتها. شفتوا كاع داك الصوص اللي درت ليها وداك العطريه وكلشي شرباتو، وداك الياغورت الطبيعي، لا الزويته لا الحامض لا كلشي شربات داك الصوص ديالها. ملي كنخليوها قد ما شربت هي قد ما كتكون مزيانه، قد ما بقات في الثلاجه وشربت داك العطريه ديالها كتجي لذيذه وبنينه. نبقاو معايا البنات نشوفوا دابا يا الطريقه ديالها. وكما كتشوفوا البنات ها هي الشاورما ديالنا بدات كطيب. شوفوا طلقات داك الصوص ديالها بدات كطيب. كنخليوها تقريبا مده 20 حتى 25 دقيقه طيب مزيان حتى تشرب هذا الصوص هذا كامل، ما تبقى حتى شي حاجه تنشف مزيان. هانتوما كما كتشوفوا البنات ها هي الشاورما ديالنا. شوفوا كي كتجي، هذا هو الشكل ديالها. خليوها طيب مزيان، عاد ندوزو للطريقه ديال التعمر. ودابا كما كتشوفوا البنات ها هي الشاورما ديالنا هي شربت الصوص كلها. ها هي نشفات معانا، مابقى والو في الصوص. دابا غنطفيو عليها ونخليوها حتى كتبرد. عاد كنصايبوا السندويشات ديالنا، خصها تبرد مزيان. عاد نصايبوا السندويشات ديالنا كما شفتوا هانتوما كي كتجي كتشرب الصوص كله، ما كيبقى والو، كتجي ناشفه مزيان. خصها تنشف. قلت لكم كتاخذ معنا تقريبا مده ديال من 20 حتى ل 25 دقيقه. هانتوما شوفوا كي كتجي مشربه، واخده العطريه ديالها. كل حبه ديال الصدر تاع الدجاج كتجي غزاله كما كتشوفوا. بقاو معنا تشوفوا الطريقه باش نعمروا السندويشات ديالنا. الجويته ديالها وديك الساعه اما نرافقوها مع الشاورما اما نديروها وسط الشاورما اللي بغيتو زعما راه نتوما معايا. سبحان الله كنهضر وكنتصرف على اساس نتوما راكم حدايا ومعايا. زعما راه اللي بغيتو نديروها لكم وسط الخبز، بغيتو نديرها لكم بوحدها. شوفوا كي كتجي مقرمشه، كتجي غزاله من داك الشرفاه. وكما كتشوفوا البنات هي الشاورما ديالنا وجدات معنا. هما الصوص اللي درنا شوفوا كي اختارني درناه في الثلاجه كيجي خاتر زوين. هذا هو اللي كندهنوا به الخبز ديالنا قبل ما نديروها. وهذا البصيله، هذا الخس، هذه مطيشه. كيبقى تاني اختيار ديالكم. كاين اللي ما كيبغيش مطيشه، كاين اللي ما كيبغيش البصله. نتوما ديروا داكشي اللي كيعجبكم. كناخذوا الخبز ديالنا، الخبز ديال العيش، الخبز اللبناني كما كنقولوا ليه. كناخذوا الخبز ديالنا كنحطوه هنايا، كندهنوه بهاد الصلصه هذه ديالنا كما كتشوفوا. كندهنوه مزيان. ها كتجي هاد الصوص هذه ما نقولش لكم فيها واحد المذاق غزال، وريحه الشاورما حتى هي كتجي ما نقولش لكم، كتجي روعه. كنخدموا غير بيدينا. كنديروا شويه ديال البصله، ما نحاولوا ما نكثروش. عندي انا بنتي ما كتبغيش البصله بزاف، نحاولوا ما نكثروش البصله. ديروا عليها شويه ديال الخس هذا باش يجي كروكون، يجي منعش،
يجي بنين، يجي غزال. فوالا كما كتشوفوا. ها كناخدو الدجاج ديالنا تا هو الشاورما ديالنا، كنحاولوا نحطوها فوق ديك الخطيره ديالنا كما كتشوفوا. انا خدامه غير بيديا. فوالا كنديروا الساندويتش ديالنا بحال هكذا، نحاولوا نعمروه مزيان باش يجي تبارك الله يجي هو هذاك. فوالا اللي بغى يدير الكيتشوب من الفوق كيدير، اللي ما بغاش انا كنحاول كنزيد غير شويه ديال الصوص من الفوق، كنديرش فيه الكيتشوب. اللي بغى يدير الكيتشوب كيدير. انا ما كيعجبنيش الكيتشوب في الماكله بزاف. فوالا كنحاولوا نطويو بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا. ها هو واجد كما كتشوفوا. غنديروا بحال هكا. شوفوا كي كيجي الساندويتش ديالنا، كيجي زوين باللوينات ديالو. فوالا هذه هي الشاورما ديالنا كما كتشوفوا، الشاورما اللبنانيه. ونكملوا بهذه الطريقه حتى نكملوا العيش ديالنا على حساب الافراد. كاين اللي كياكل ساندويتش واحد، كاين اللي كياكل جوج ساندويشات، كل واحد وعلى حسب القدره ديالو. كاين اللي ياكل بزاف، كاين اللي كياكل شويه. كنحاولوا ننظفوا هاد البلاصه ديال اللي كنخدموا فيها باش ما يفزكش لينا العيش ديالنا، ونبقاو مستمرين على هاد الطريقه هذه. بغيتو ديروه في البريسا ديروه، بغيتو تاكلوه هكايا عادي كولوه بحال هكايا، راه في كاع الطرق كيجي مزيانه. نكملوا الساندويشات ديالنا، بقاو معنا حتى الاخر. وكما كتشوفوا البنات هذه هي الشاورما ديالنا. فوالا هذه هي الشاورما ديالنا. ها هي كي كتجي غزاله، ريحتها زوينه. ها هي بالصحه والراحه. الشاورما اللبنانيه بطريقه بسيطه ديال الدار، بفريت ديال الدار، كلشي منزلي. فوالا كنتمنى تعجبكم وتجربوا هاد الطريقه هذه المبسطه ديال الفريت ديالنا وديال الشاورما. هنا هذه هي الشاورما اللبنانيه كي كتجي غزاله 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 كما كتشوفوا. شفتوا؟ ها هي الشاورما ديالنا واجده معنا وبالصحه وبالراحه، وصحه فطوركم. وانتظروني ان شاء الله في الجديد، ونقول لكم السلام عليكم. معكم فاتشي.